مرض الشخير يهدد حياة السائقين. هذا ما كشفت عنه إحدى الدراسات الطبية الحديثة، حيث أكد المختصون في طب النوم واليقظة أن حوالي 40% من حوادث السير سببها نوم السائقين أثناء القيادة، الأمر الذي دفع الفيدرالية المغربية لطب النوم واليقظة إلى القيام بالتوعية بمخاطر هذا المرض وما يترتب عنه من اضطرابات في اليقظة، كما دقت ناقوس الخطر بالنسبة للسائقين المهنيين بشكل خاص. وبالنسبه للناس اللي كيسوقوا وخاصه اللي يشوفوا بروفيسيونيل، الناس اللي عندهم كاميوات وهذا وكيديو السلعه من بلاد لبلاد ومن مدينه لمدينه، هادو كيكون عندهم عياء وكنلقاو على انهم كيتسبوا في 3 حتى 7 المرات في الحوادث ديال السير. حنا الان في طور انجاز واحد الدراسه اللي كتبين على انه اللي كنديروها عند الناس اللي شوفوا روتيل اللي كيتنقلوا من مدينه لمدينه، وهذيك الدراسه لحد الان درنا شي 150 مريض ولقينا ان 20% من دوك الناس عندهم توقفات التنفس وعندهم لابني دو سومي سيفير، يعني كيتوقفوا اكثر من 30 خطره في الساعه. وركز المختصون في طب النوم واليقظة ضمن مشاركتهم في المؤتمر والمعرض الدولي للصحة والسلامة المهنية وحماية الأشخاص والممتلكات على استهداف السائقين كأولوية ودفعهم إلى القيام ببعض الفحوصات التي تظهر مدى قابلية الشخص للإصابة بهذا المرض، إلى جانب التوعية بالأعراض التي تصاحب هذا المرض كالتعب والاسترخاء والرغبة في النوم بالنهار، مما يعرض حياتهم للخطر. لا، انا الشخير ما كنتش عارفه بان يسبب الانسان في الحياه ديالو في العياء ولكن ملي عبروا لي الطونسيون ولقاوني داكشي مزيان، المهم هادشي نصحوني به ما كنتش عارفه. كان شخور وداكشي وفي الليل ومع الصباح كنوض عيان ومريض وداكشي. مني جيت هنا الحمد لله عبروا لي الطونسيون وداكشي زوين ونصحوني شي حاجه ما كنتش كنعرفها. انا بعض المرات كنكون امبيلونسي كنسوق لومبيلونس كذا، قدر الله يحفظ ولا شي حاجه، بعض المرات تكون انا عندي بروبليم وما عارفوش ويجيني مثلا نعس ولا شي حاجه وصدق انا مضروب ندير شي اكسيدون ولا شي حاجه الى اخره. 80% من الأفراد يعانون من هذا المرض ولا يدركون ذلك حسب الإحصائيات التي أعلنتها الفيدرالية. ليبقى الكشف المبكر للمرض هو الضامن لسلامة السائقين والراكبين.